ده بكام؟ 68. ايه بقى مميزاته؟ ده بيقعد من 6 ساعات ل 8 ساعات. من 6 ساعات ل 8 ساعات ان شاء الله. ده اول يعني الاسعار بتبدا من 160 ولا في اقل؟ طبعا في اقل. حاجه زي كده 140. ب 140. طب وايه الفرق بينه وبين ده؟ هو ده عامه طاقه شمسيه. انا بنسى عليه. ده طاقه شمسيه. ده طاقه شمسيه. اضاءه طبعا. ممكن تشحن بيه التليفون ده مع لو في حاله طوارئ وكده عايز تتكلم. يعني ده في شحن للتليفون برضه لو واقل حاجه مثلا ده 130. ده 130 جنيه. طبعا ده شحن كهرباء؟ طبعا قطع الغيار كلها موجوده. في سوق كهرباء. اغلى حاجه ايه بقى؟ ده اغلى حاجه؟ ده اغلى حاجه. بكام؟ ده 270. 270؟ طب وايه الفرق بينه وبين ال 140؟ لا ده بيقعد 10 ساعات. 12 ساعه كمان. طب وده شحن ايه؟ ده البطاريه. بطاريه؟ ده شحن عادي. ممكن ده او ده. ده. وانا بتتحكم في الاضاءه. طب وايه الحاجات اللي ينفع استخدمها في البيت وحاجات مثلا للمحل بقى حاجه اكبر شويه؟ لا للمحل حاجه زي كده، للبيت ممكن حاجه زي كده. ده او ده؟ ده للبيت. حاجه زي حفريات او سفر حاجه زي كده فبتستخدم ده. طب وايه افضل انواع للبيت وايه افضل انواع مثلا افضل حاجه للبيت؟ حاجه زي كده مثلا. ده كده. ده بيعمل 180. 180. ده برضه الشحن عادي مش بطاريه. الشحن عادي. في حاجات ببطاريات؟ في حاجات ببطاريات؟ في اللي هو ده او ده؟ ببطاريه. طب وايه افضل؟ بطاريه ولا الشحن؟ لا الشحن طبعا. اللي بتشحن. ايه احسن وليه؟ ماشي. اللي هو الشحن بيبقى احسن. لان البطاريه بتبقى موجوده داخليه بتبقى زي التليفونات الحديثه فبتقعد اطول. تمام. بس هو بيبقى في نفس الوقت اشد لان البطاريه العاديه بتستهلك اقل. 1.5 فولت فاهمني؟ بتستخدم 4.5 فولت او حاجه زي كده اللي هو بيبقى شحن. تمام. طب لو في نوع بقى تشغيل شاحنين عندنا ان هم يجيبوه بشكل معين ده احسن حاجه دي كده وبعلي مثلا انا انصح بحاجه زي كده فاهم على قد سعر الايد وفي نفس الوقت الاضاءه بتاعته كويسه. نفس الحاجه يعني الناس تجيبه انسب حاجه. تمام. سعر على قد الايد برضه في نفس الوقت ايه اضاءته كويسه هتنفع في البيت. تمام. شكرا جدا. Vigo.